السلام عليكم، يا اهلا بيكم. في الفيديو ده بقول لك الجملة اللي انت قريتها في عنوان الفيديو: اشتري مكنة الراوتر هاند مهما الشركة قالت لك. الشركة خاصة شركات التجميع هتلاقيها بتضغط عليك شوية ان انت تشتري المكنة كمبيوتر، تقول لك سيبك من الهاند دي بتاعت الناس البروفيشنال، لكن المبتدئين بيشتروا كمبيوتر عشان الكمبيوتر بيوريك الرسمة قدامك ويقعد يجيب لك مميزات المكنة لما تشتغل على الكمبيوتر. انا في فيديو سابق وضحت الفرق ما بين الكمبيوتر والهاند وايه مميزات كل واحد فيهم، لكن الافضل ان انت تشتري المكنة هاند، والهاند افضل من الكمبيوتر بكتير، والهاند مميزاتها اكتر بكتير من مميزات الكمبيوتر. طب خليني اقول لك ليه الشركة بتضغط عليك عشان انت تاخد المكنة كمبيوتر. عشان ببساطة شديدة ان الهاند اغلى، واغلى بكتير كمان من الكمبيوتر يا دوبك بيحط لك كيسة متوصلة بشاشة على شوية صاج، عمل لك كده الكنترول بتاع المكنة. وفي الأول ما يقولكش الموضوع ده، لأن هو يعني لو في الأول قالك الهاند أغلى من الكمبيوتر أنت أوتوماتيك هتعرف إن الهاند أحسن، فهتمسك في الهاند وهتحاول إن أنت تقلل في التمن. لا، هو الأول يقولك كمبيوتر زي هاند بس خليها كمبيوتر عشان كذا كذا كذا، ولما انت تقول له مواصفات المكنه وتحط فيها هاند يوم جاي مزود في الثمن مثلا 10000 جنيه. انا بقول لك مهما الشركه قالت لك قول له انا عايز المكنه هاند، وانت لما تجيني انا هدربك على الهاند واقول لك واشرحها لك واقول لك ازاي تحدد منها السرعات، وازاي ان انت مثلا لو البونطه اتكسرت ازاي تشغلها من نفس النقطه اللي اتكسرت منها، من نفس السطر اللي اتكسرت منه لما تركب بونطه جديده، وازاي تشغل البرنامج من النص، وكل القصص دي. والهاند تقدر ان انت تمسكها وتروح بيها اي حته في المكنه. ودي حاجه مهمه، لما تشتري المكنه هاند خلي الشركه تحط لك الكابل الكبير. الهاند ليها كابلين، كابل قصير عبارة عن متر ونص وده اللي أكتر الناس شغالة بيه، ده أساسا تمنه 1400، لكن الكابل الطويل ده 6 متر، ده بتمسك الهاند بيه وتلف بيه حوالين المكنة، ده 1600 تمنه. يعني شوف، هو فرق تمن صغير، بس هي الشركة مش عايزة بقى توجع دماغها وتقعد تدور وبتاع. الشركة عامة أولا وأخيرا هي بتدور على مصلحتها، وبعد كده تبقى تشوف مصلحتك، لكن هو بيدور على الحاجة اللي سهلة بالنسبة له، اللي المكسب منها أكتر. وعلى فكرة في شركات محترمة كل مكانها هاند، حتى اسأل مهندسين الصيانة، أي مهندس صيانة لو أنت سألته هيقول لك هات المكنة هاند، والهاند أحسن ومشاكلها أقل بكتير من مشاكل الكمبيوتر، وسالكة في شغلها، وبتقدر تتحكم منها في الرسمة كويس، ومش بتتأثر بالفيروسات. وانا شخصيا المكنة اللي عندي جايبها هاند. في واحد جالي في مرة وقال لي انا عايز اخد كورس، هو كان معربن على مكنة، وجالي قبل ما يستلم المكنة دي بيوم جالي الورشة، قال لي انا جبت مكنة من الشركة الفلانية، هي شركة محترمة، وقال لي مواصفات المكنة كذا وكذا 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 وكذا، بس المكنة كمبيوتر. قلت له لا، ما تستلمهاش كمبيوتر، قبل ما تستلمها قول لهم يغيروا لك الكمبيوتر ده لهاند، وتمسك بالطلب ده. الشركة مش هتسيبك عامة، هي الشركة كسبانة منك مبلغ وقدره، فهي مش هتسيبك ان انت تروح لشركة تانية. المهم، فلما راح وقال الكلام ده للشركة، فالشركة كانت متفقة معاه ان هي تديله سبندل 6 حصان. قالت له هناخد السبندل ده ونديك سبندل اصغر شوية 4.5 حصان، وهتدفع 5000 جنيه فرق. قلت له موضوع السبندل ده مش هيفرق قوي، بس انت ما تدفعش حاجة والشركة هتدي لك طلبك برضه. قول لهم خلاص انا المكنة مش جاية معايا، هاتوا فلوسي وهروح اشتريها من شركة تانية. فالمهم قعدوا ياخدوا ويدوا مع بعض كتير، في الاخر رسوا على ان هو يديهم 1000 جنيه واحد بس، والشركة راضت وتمام التمام واستلم المكنة. فانت يعني الشركة لو لقيتك انت عميل فاهم وصممت على مواصفات معينة، المواصفات دي هتحطها لك، والشركة ما عمرهاش هتخسرك وتسيبك ان انت تروح لشركة تانية، لان هم كسبانين منك مبلغ وقدره. وده كان فيديو النهاردة، الى اللقاء في فيديو جديد، مع السلامة.